Hi guys، اليوم طبختنا المجدرة الحمراء وكتير سهلة. أول شي بدي كباية عدس أحمر، بدي نقيهن كتير منيح وغسلهن. وبطنجرة عجنب بدي زيد ملعقتين كبار زيت، وبزيد عليهن بصلة كبيرة مقطعة بهيدا الشكل. بدي قليهن كتير منيح لأحصل على اللون الأحمر ليصيروا بهيدا الشكل. بس يصيروا بهيدا الشكل بنزل عليهن العدس، بقليهن شي 5 دقايق مع البصل وبغمرهن بالمي. وهون رح تستغربوا شوي انه رح استخدم مكعب ماجي بالمجدرة الحمراء، بس صدقوني حتعطي نكهة ولا أطيب. مكعب ماجي على دجاج. وهلأ بدي زيد الرز فوقن بس يغلو، تقريبا نص كباية رز مصري. بس تستوي بطفي تحتها، بصبها بصحون، وإن شاء الله ألف صحة.